السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة وسلام. كي راكم خياتي الزينات الحلوات؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا غاية. المهم خواتاتي، صورت معكم هذا الفيديو. بغيت اليوم ان شاء الله ندير معروف هكا، نخرجوا على ولدي اللي ربي اعطاه عمر جديد. يا البنات، واحد الخلعة ديتها على ولدي ضياء. الحمد لله من خرجت سلامات، والحمد لله اللي ربي خلاه لي. ان شاء الله ربي يطول له في عمره ويخلي لنا كاع وليداتنا يا رب العالمين، نفرحوا بهم. هنايا درنا الطعام، هنايا ماما كانت تعاوني. بغيت نديرها في الليل، تعمدت باش نديرها في الليل لخاطر البزاوز يقراو هنا في الجامع. هي قلت نخرجها لهم هنايا في الجامع باش يتعشاو به، وان شاء الله تكون صدقه مقبولة يا رب العالمين، وربي يرفع علينا البلاء ويبعد علينا كل حاجة ماشي مليحة يا رب العالمين. هي خواتاتي الموت بالاجل، ما تزيد ما تنقص، كي يجي وقتها تجي، يعني ما فيها لا ذيك لا ذيك. ربي داير موت وحده والاسباب متعددة. رانا كاينين رانا ما كانش. ولدي شوفوا تعشينا، كمل نخرج عند الباب قال لي ماما ندي هاد الكفتة لبيبيش، رافد هذيك الكفيته وخارج بها يديها للقط عند الباب. كان مع خوه الكبير، هي كانوا مع صحابو. كي شاف صاحب خوه عند الباب عنده la moto، قال له خصك تركبني معاك. هذاك دار له خاطره، مشى يضرب به دوره غير هنا في الزنقة تاعنا. جات l'auto دخلت فيهم direct. صاحب ولدي مسكين نضر من يديه، نقرد بالك زوج قردات ولا ثلاثة، موجهو تاني نحرد، تخيط تاني من جهة الجبهة تاعو. ولكن ضياء الحمد لله ما صرا فيه والو، مع انه الضربة قوية وطاحوا كاع تحت l'auto هكا. شلقتهم كاع l'auto، مانيش عارفه كيش دارت لهم، انا ما كنتش حاضره، غير ولدي كان يحكي لي. قال لي ماما انا مين شتهم جلقوا هكا، قال لي قلت هادو راهم ميتين في ال place. الحمد لله ربي دار لهم وكتب لهم عمر جديد، والحمد لله. الحاجة اللي تكتب لنا من عند ربي سبحانه ما عندناش وين نهربوا منها. لاموني وقالوا لي انت يا سباب وعلاش تخليه يخرج، مع انه كان مع خوه الكبير. يعني انايا كي نكون مع خوه الكبير انا نكون مطمنه في راسي، بصح ربي كتب له كيما هكا، انا ما عندي ما ندير. ما تقديش تهربي بالمكتوب تاع ربي، تقولي لو كان ولو كان ولو كان، بصح عاود نروح ونوليو كانت مكتبه هذا الضربة تصرا. انا نضل نعس فيه ويضل معايا في الدار، ما نخليش يخرج يلعب وحده، ما نخليش كاع اصلا وحده. من هو نخيط في الدار لتحت، نخلي هذيك الباب هكا، يقول لها ماما نقعد عند الباب، راه قاعد في الرفاده وعيني على عينه. خطرات تكوني تاكلي الشدق يتنحى لك من فمك، والله ما راكي صارطاته، تجي ديريه في فمك يطيح لك، ربي ما كتبولكش باش تاكليه. هذه هي الحاجة كي تكون مكتبه في السماء واحد ما ينحيهاش في الارض. يعني غير حنا العبد نقولوا لو كان ولو كان. انا نحمد ربي ونشكره من ربي خلاه لي، ومن ربي طول له في عمره، ومن ربي كما نقولوا ما صرات له حتى حاجة. نحمدو ونشكرو يا ربي. والله العظيم يا خواتاتي واحد الخلعة ديتها ما نتمناها حتى الام. والله خياتي حد الان مازال فيا هذيك الخلعة ومازالني مشوكيه، مانيش كيما نقول مانيش مستوعبة، ما رانيش مصدقه باللي ولدي مازال حي، ولدي مازال بين يديا. نحمد ربي ونشكرو، وكل ام ربي يخلي لها وليداتها وربي يحفظهم لها، ونتمنى ان شاء الله نشوفوا وليداتنا يكبروا قدام عينينا. الحمد لله الحمد لله. المهم هنا نوليو شوية للروتين تاعنا. هنايا درت الطعام وخرجت صدقه، وان شاء الله تكون صدقه مقبولة يا رب العالمين، وربي يرفع علينا البلاء وربي يغيثنا ان شاء الله غيثا نافعا يا رب العالمين. ايا تعشينا كملنا غسلنا المواعن، هنايا عاونتني اختي ربي يحفظها ويخليها، والتسياق حتى سقت ماما وخواتاتي مشاو يروحوا. هيا قلت لشيماء هيا نوضي نوضي نوضي، قلت لها نسيق، وقالت لها ماما خليتها الصباح، وقلت لها نسيق اليوم باش تصبح لي الحالة نقية ونصبح متهنيه. هاكا سيقت وكملت، غدوه الصباح نوض ندير غير قهوتي في الحالة تكون نقية. واش راك دير انت؟ راكي تقطع في هذوك الورق. ها ويلي يا ويلي على ولادي كيف مشاو باطل. الماعن خياتي دوك ما نخبش كاع فيهم، تعرفوا عييت راني ميته بالعيا حتى الصبح ويفتح، نخليهم هكا غالب ما قديتش. ها شوفوا ولادي. سلام خواتاتي، راني وليت معاكم، جمعه مباركة. راني ندير هنا واحد الكيكه القهوة تاع العصر. زكي ولدي قال لي ماما ديريها لنا، déjà راني شاركتها معكم هذه شحال من خطره تاع الياغورت. هذه تجي بزاف بنينه البنات هذه الكيكه. المهم هنايا عندي زوج، انا ندير كلشي مع بعض، زوج بيض، زوج ياغورت هذا ديانا، زوج سكر، زوج حليب، وزوج زيت، وزوج خمارة. المهم غادي نخلطها نكمل ونولي معاكم. نركب ال prise، سمحوا لي هززتكم. نسيت نبغي نقص في هذه باش تجيني ساهله. قريبه دفت. هذا دوكا ندير زوج حليب، زوج ديال الحليب، هذا الاول، هذا الثاني. كاكاو البنات ندير واحد من هذا، والفارينه على حسب النوعية تاع الفارينه، خطره يدخلوا زوج، خطره بزوج ونص. ديري اختي كلشي مع بعض، طلعي بال batteur ولا بال fouet. شعل ال four بعدا. الطياب تاعها خواتاتي هذه كاع ما تطولش، même pas بحال 10 دقائق. بسم الله. ندير الاول، الزوج، هيا ندير بال batteur ونشوف. راني زدت النص، هيا صاي دروك. ها شوفوا البنات كي يجي القوام تاعو، ما نديروهاش ثقيلة بزاف. كيكة البنات طابت ودرتها بردت في الفريجيدان، وشوفوا اياد ولدي كي دار لها شوهها. هنا راني موجده الصينية تاع القهوة، دروك مازال شوية وعادو ندير دروك. غادي نخليها هنايا نغطيها، راهي باردة. الزيتون عطاتوني ماما ربي يحفظها، عطاتني هاد الشويه. انا ولادي ما ياكلوش الزيتون، يعني ناكلوه في الدار غير انايا وراجلي. دارت هذا اللي مشرط، ودارت تاني هذاك اللي ما يجيش مشرط، يطيب غير هكا، ديرة في البيدو وتبلع عليه. هذا تاع ال bouche، تفلحوا كيما هكا تشرطوا وديروا في ال bouche، ومن بعد يبان لي يديروا له الفحم ولا مع. انا خاطيني زيتون البنات، ما نخدمو ما نحوس عليه، بصح نشوف ماما هكا كيش تخدمو يجيها روعه يا البنات. دوك نديرها في فريجيدان. المهم انا نروح نشر الكسوة، كانت سقاية تسيل، غسلت زوج غسلات، وحده راني طالعه ننشرها، وحده راهي عادة الدور. ها شفتوا البنات، البارح واليوم السخانه تحسبوا اوت. والله غير تحسبوا اوت النار. ان شاء الله ربي يغيثنا. المهم نشرهم ونولي معاكم. كملت، تعرفوا المساسك تنشر كل شيء ضيق رماهم لي، والله ما لقيت باش نكمل. ها واحد السوس، ها خواتاتي القابسه اللي نشريها يقيسها لي، يملي ويزروط عند الجوارين، هاكو يزروط. اي.